أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد على قناتكم شروحات أيمن. في هذا الدرس إن شاء الله وفرت لكم مجموعة مؤثرات صوتية احترافية لاستعمالها في فيديوهاتكم، فحتى نتعرف عليها لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس كي يصلكم جديد فيديوهاتنا. فاصل ونواصل. عدنا لكم أحبتي من جديد. طبعا هذه هي المؤثرات الصوتية، سوف تجدونها في الوصف إذا أردتم تحميلها. بمجرد الدخول عليها سوف تجدونها كملف مضغوط. بمجرد أن تفكوا الضغط سوف تدخلون بهذه الطريقة، تجدون هنا كل المؤثرات الصوتية. طبعا هي مؤثرات صوتية منتقاة بعناية وهي الأحسن أحبتي. مثلا يمكننا البحث هنا عن مؤثر صوتي، مثلا الفرقعة، صوت فرقعة مستعمل كثيرا. إذا بحثنا عليه سوف نجد أهم هذه الأصوات، يعني موجودة أصوات كثيرة من هذا النوع. إذا ضغطنا عليها سوف يعمل لنا بلاي بهذه الطريقة كما ترون. هذا هو الصوت، والآن سترون استعراض للصوت، يعني أين يمكن أن يكون حتى تستعمله. بهذه الطريقة. ولدينا أصوات أخرى إخوتي يمكننا إغلاقها بهذه الطريقة. ولدينا أصوات أخرى مثلا حتى لا نبحث. إذا عدنا بهذه الطريقة سوف نجدها هنا كثيرة جدا إخوتي. مثلا عندما تنقلب الصفحة الصوت الذي يكون موجودة، كل الأصوات التي تستخدم إخوتي. مثلا إذا رأينا هنا صوت الماء، إذا ضغطنا عليه هذا هو صوت قطرة الماء إخوتي. وهذه كانت المؤثرات الصوتية، نتمنى أن تكون قد عجبتكم وأفادتكم. وهكذا يكون قد انتهى درسنا لهذا اليوم. نتمنى أن يكون قد عجبكم. أي استفسارات أو مواضيع لشرحها لكم نتمنى أن تتركوها في خانة التعليقات حتى نجيب عليكم إن شاء الله. ولا تنسوا مشاركة الحلقة مع أصدقائكم كي تعم الفائدة. ودمت في أمان الله، والسلام عليكم. يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.